السلام عليكم يا أصدقاء، كيف حالكم؟ عساكم طيبين. اليوم حبيت أسوي زين لكني احترت في الموضوع، فقررت أسأل أخوي الصغير شولي. أهلا شولي. شولي شولي كلمني. أسوي دفتر عن شو؟ عن شو؟ عن الحيتان؟ أوكي، مع السلامة. بعد ما حصلت العنوان بديت أخطط للزين. الزين ممكن يكون من صفحتين ممكن 24 صفحة حتى، بس اللي أسويه عادة يكون من 7 صفحات، وأسويه من ورقة A4 وحدة، وأحب أخطط لها من قبل لا أبدأ حبيت أطبع أو أجمع المستلزمات اللي أحتاجها للزين. هالمستلزمات ممكن تكون ورق جرايد، أوراق قديمة، أو حتى قصاصات من الكتب، بس حق هذا الزين كنت محتاجة اللون الأزرق والدرجات، فقررت إني أطبع ورقة فيها ألوان الأزرق من قامج للفاتح عشان أستخدمها لتأثير البحر. الحين جاء الوقت إن نجمع أغراضنا ونرتب مكتبنا علشان أقدر أشتغل. وقريب مني نبتتي يارا. أهلا يا يارا. بسم الله أجيب ورقة A4 وأبدأ أطويها عشان يكون عندي 8 أقسام، كل قسم بيكون صفحة أشتغل عليها. أكثر شيء يعجبني في الزين هو بساطة، فممكن بورقة واحدة أسوي كتاب من 8 صفحات ممكن يعبر عن موضوع معقد أو حتى بسيط. بعد ما خلصت أطوي الزين جبت القلم عشان أرقم الصفحات، عشان بعدها لما بفتح الورقة يكون أسهل لي أرسم عليها. وأنا أخطط فكرت أسوي حركة آمنة في الصفحة الأولى، أقصها شوية من فوق بحيث يبين اللي يكون موجود في الصفحة الثالثة. ياكم كنتوا واقفين لقيتوا نفسكم فجأة تتخيلوا أن حوت يمر من قدامكم، أو حاولتوا أنكم تقارنوا حجمكم بحجم الحوت. ها واحد من الأنشطة اللي أحب أسويها. إذا حاب تجربه ومش قادر تتخيل موضوع الحوت، طوله عبارة عن باصين جنب بعض، يعني تخيل باص مدرسة والباص مدرسة جنب بعض واستبدلهم بحوت. إذا كان شوية صعب ممكن تتخيل 5 سيارات جنب بعض أو 15 رجال واقفين فوق كتف بعض. حجمه وايد كبير، ولما تفكر فيه هو شيء مهول سبحان الله. لو حبيتوا تتخيلوا الموضوع بشكل أبسط ممكن تفكروا في صغير الحوت، لأن حجمه تقريبا حجم الإسعاف، وقلب الحوت نفسه حجمه نفس حجم السيارة، فيعني يعتبر الحيتان من أكبر المخلوقات اللي عاشت على الأرض، حتى أكبر من الديناصورات. فسبحان الله إن إحنا كيف عايشين في نفس الوقت مع مخلوقات بهذا الحجم وعقلهم وايد كبير، فيعتبروا من أذكى الحيوانات المخلوقة في الأرض. في هذه المرحلة من الزين بديت أقطع الورقة اللي طبعتها قبل بحيث أنها تعطيني تكتشر معين ممكن أستخدمه كإيحاء لأمواج البحر، فأحطهم فوق بعض بطريقة
مش مرتبة وايد بس بطريقة عرضية، فيبين كأنه أمواج فوق بعض. وبعدها فكرت إني ممكن أرسم الحيتان، أنواع من الحيتان في ورقة ثانية وأقصصهم وألزقها عليه. فأول ما تشوف الزين وهو مسكر، القطعة اللي قصيناها من الغلاف تبين الألوان اللي في الصفحة الثانية والثالثة. ولأن الغلاف لونه أزرق فاتح واللي بعده لونه شوية أغمج، فيعطينا أن كأنه طبقات البحر من داخل. وكذا يكون خلصت الغلاف وأساس الصفحة الثانية والثالثة. وبعدها لازم أرسم الحيتان، فقررت إني أرسم كل نوع مع البيبي ماله. لو تخيلنا في يوم من الأيام من الحوت اللي حدب طلعت له ريول وقام يمشي على اليابسة، ما بيقدر يمشي لأن حجمه كبير جدا وثقيل، فما بيقدر يحمل نفسه على اليابسة، عشان كذي هو بس يقدر يسبح في البحر. لكن الشيء العجيب إنه هو رغم كبر حجمه هو يعتبر من الحيتان النشيطة، ممكن تلاقيه يلف ويرقص باليه تحت البحر. سبحان الله. لما كنت صغيرة كانت أمي تحب تشغل لي أصوات الحيتان والدلافين. تعرفون أن الحوت الأحدب يحب يسوي أصوات طقطقة، ممكن يستخدمها حق تحديد الموقع بالصدى، وبعد ممكن يستخدمها حق التواصل بينه وبين أفراد عائلته. وهالشي مثير للاهتمام لأن العلماء للحين مش عارفين إذا كانت بس أصوات ولا كان كل صوت معناه شي بلغة الحيتان. سبحان الله. من فترة بسيطة رحت راس الحد وأنا وعائلتي رحنا في رحلة بحرية وصادفنا حيتان العنبر، والصورة اللي على اليمين هي من التقاط الوالدة ربي يحفظها. سبحان الله كيف الدنيا تدور وتمشي. بعد ما قصصت الرسمات بديت ألزقها على الصفحة الثانية والثالثة، لكن هني اكتشفت المصيبة. الزين اللي سويته بالعربي، لكني بدال ما أسويه من اليمين لليسار سويته من اليسار لليمين، فرحت قصصت من الصفحة الثانية والثالثة وحطيتها في ورقة ثانية والغلاف عدته من أول. هذه الصورة تبين النتيجة النهائية بعد كل الخبصة. علاقة الأم بولدها دايما تكون مميزة سواء عند الإنسان ولا الحيوان، وهذا الكلام حتى ينطبق مع الحيتان. الصغير الحوت أو العجل تلاقيه لازم أمه لمدة طويلة، ممكن تكون سنة أو حتى 3 سنوات. من الظواهر الجميلة عند الحيتان هو أن الحيتان الإناث ممكن تربي الصغار حتى لو كان ما بينها وبين الصلة، فتلاقي واحدة تربي أخوها أو ولد أختها أو حتى واحد ما تعرفه. وهالشي يعتبر من الأشياء اللي تساعدهم على النجاة والتكاثر بشكل أكبر، بحيث أن لو كانت الأم مثلا مش متواجدة أو لا سمح الله صار لها مكروه، في حد ثاني ممكن يعتني بالعجل.
الحيتان تعتبر من الحيوانات المهددة بالانقراض، حتى بعض منها نفس الحوت الرمادي انقرض. في بداية السبعينات قام العلماء مناصري البيئة يناشدوا بضرورة إنقاذ الحيتان. في 1972 طلع قرار حماية الثدييات البحرية اللي ساعد على تكاثر الحيتان وازدهارها. رغم ذلك لا تزال مهددة بالانقراض، لا يزال الناس يصطادوها بشكل غير قانوني أو يلوثوا البحر وتصير بيئتها غير صالحة للعيش. الحيتان تستعمل تحديد المواقع بالصدى عشان تحدد مسار سباحتها وتتفادى العواقب، لكن بعض الأشياء ما تقدر تلتقطها مثل أدوات شباك الصيد. يقولك تقريبا 300 ألف حوت شربكوا بالشباك وماتوا، لكن فريق من العلماء في ألمانيا لقوا حل بسيط لمشكلة كبيرة. صاروا يحطوا كور صغيرة على الشباك، وتكون هذه الكور مصنوعة من زجاج الأكريليك، فتلتقط الصدى اللي يطلقه الحوت وترده فينتبه ويتفادى الشباك. حب المال سام ومؤذي، لو قعدنا نغذيه ونزيده بيكبر وبيصير مؤذي بشكل أكبر، لكن لو وجهنا هذا الحب نحو الطبيعة والكائنات من حولنا ممكن ننقذهم. اليوم احنا ممكن نتعلم عن الحيتان أو نشوفها حتى، أو ممكن نتخيلها تطير بيننا، لكن ممكن يجي زمن أو يوم وما نقدر حتى نتذكر شكلها. وهني نكون وصلنا لنهاية الزين ومشوارنا مع الحيتان. أتمنى أنكم استمتعتوا، ولا تنسوا تتخيلوا الحيتان تسبح بينكم لما تأتيكم الفرصة. شكرا، وأتمنى لكم يوم سعيد. مع السلامة.